كنتي بخير ان شاء الله. نلقاكم على خير. بغيت نشارك معكم مدلين الطريقه ديالي انايا. ندوزو عندي خماره ونص فانيا، 3 البيضات، قشور الليمون، قبيصه الملح، كاس تاع الزيت صغير، 2 معالق الزبده، كاس تاع الليمون، 2 كيسان تاع الدقيق، كاس تاع سنيده. ندوزو طريقه التحضير. دابا درت 2 بيضات، غندير الثالثه، قبيصه تاع الملح، فانيا، سنيده. اللي بغى يضعف شويه سنيده يضعفها، اللي بغى الحلاوه بزاف بسم الله. الدقيق راه غربلته من قبل، والدقيق على حسب النوعيه، كاين اللي تيشرب دغيا، كاين اللي ما تيشربش. تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا. عنده الزبده موفره عنده في الدار، ندير كاس تاع الزبده ويخوي حتى الاخر. انا دابا عندي الزبده قليله، عندي 2 معلقات بالعبار، درت نص كاس تاع الزيت، كاس صغير. نزيدو شويه الليمون، اللي ما عندوش الليمون يدير الحامض. دابا اللي ما عندوش يدير الملون تاع الليمون ولا الحامض ولا شنو ينكيه. دابا تنزيدو كاس تاع الليمون صغير. الا بغيتو ديروها بالليمون ديروها بالحليب دانون. غادي الدقيق راه غربلتو من قبل، نديرو الكاس الاول، غادي نغربل الماء. الرز سخنتو من قبل، نقصاه، نزيد الماء شويه نسرجو نص ديالها ولا ربع ديالها. كوبايبات شوف على بركة الله. دابا هادشي اللي تيبغيو الدراري عارفين السقطه تيخرجوا من الدراسه، اللهم نديروا لهم حاجه صحيه في الدار. نزيد الكاس الثاني، ولا غادي خفاف ماشي ثقال، ميكونوش خفاف بزاف باش ما يجيو خافيين من الوسط، ما يكونش ثقيل بزاف الخليط. كاع الا جا خفيف خليه واحد القسمين يتسرتح، عاد ديريه في المول ديالو مع الخليط. شتي كيف تيجي بحال هكا، نوريكم المعلقه بحال هذا الشكل، ما خفيف ما ثقيل. وما ذكرش معكم راه زدت واحد 2 معلقات دقيق في الفورس، جاوني دوك 2 كيسان خفاف، وليت زدت 2 كيسان تاع الدقيق، 2 معالق من هادي تاع الفورس زدتهم، ما جاني الخليط خفيف. نعاود معكم المقادير: 2 بيضات، كاس الا بين الزبده والزيت، كاس تاع الدقيق، قبيصه تاع الملح، خماره فاني، خماره حمراء تاع 7 غرام، معلقه تاع الكوك. دابا ندوزو طواعيه
ضفت لها الزبده ورشيتها بشويه تاع الدقيق ودردرت عليها شويه الكوك. دوكا غادي نخوي في المول ديالو، نزلو معلقه بحال هكا، معلقه نعاودو نديرو معلقه اخرى باش ما علينا. معلقه باش ما تخمر وتفيض ان شاء الله ملي تيكون تلاقاو. وهاد 6 تشكيلات هما انا زينتهم هكا، الدراري تيحبوهم هكا بحال هاد الشكيلات. وهادو الا بديت تزينوهم بشي حاجه بالشوكولاط بيض ولا الكحل ما كاين حتى مشكل. وان شاء الله نتمنى تجربوهم وتكتبوا لي في التعاليق وتدعموني، ونتلاقاو في وصفه جديده. السلام عليكم.